الرحمن الرحيم. نروح المسألة رقم 8. بيقول لي ورقة أبعادها 1.8 متر و1.5 متر، يراد صنع مكعب منها طول حرفه 60 سم. أوجد المساحة المتبقية من الورقة. يبقى أنا عندي الورقة ديت هقطع منها عشان أعمل مكعب، يبقى أنا هقطع منها 6 مربعات عشان أعمل مكعب. الجزء بقى اللي هيتبقى من الورقة قد إيه؟ ده اللي هنحسبه مع بعض. طيب هحسبه إزاي؟ رقم 1 هجيب مساحة الورقة. المسألة رقم 8 مساحة الورقة. طيب مساحة الورقة على شكل مستطيل، يبقى أنا هضرب الطول في العرض. طيب هضرب الطول في العرض، طبعا عندي هنا الأبعاد بالمتر وأبعاد المكعب بالسنتيمتر، يبقى أنا هحول 1.8 دي تبقى 180 في 1.5 تبقى 150. أحط صفرين وأضرب 18 في 15. 5 في 8 ب40، 5 في 1 ب5 و4 9، وهنا 18 يبقى هنا 0 7 2، يطلع لي هنا 27,000 سنتيمتر مربع. دي مساحة الورقة. بعد كده هجيب المساحة الكلية للمكعب اللي أنا هصنعه. طيب هو مديني طول حرفه، يبقى أنا هقول طول الحرف في نفسه عشان أجيب مساحة الوجه، وبعد كده أضرب في 6 لأن المساحة الكلية مساحة 6 أوجه. طول حرف 60 في نفسه 60 في 6 أوجه. أحط صفرين، 6 في 6 في 6 ب 216 سنتيمتر مربع. المساحة المتبقية من الورقة هتبقى عبارة عن 27,000 اللي هي مساحة الورقة ناقص 21,600 اللي هي المساحة كلها للمكعب. أدا صفرين وأدا 4، هنا 5، 6 ناقص 1 5 0، يبقى 5400 سنتيمتر مربع. دي المساحة المتبقية. مسألة رقم 9 بيقول لي أيهما أكبر في المساحة الجانبية. أيهما أكبر في المساحة الجانبية؟ مكعب مجموع أطوال أحرفه 120. طيب يبقى أنا أجيب مساحته الجانبية، يبقى الأول لازم أجيب طول حرف واحد. لما يديني مجموع أطوال الأحرف أقسم مجموع الأطوال على 12 بيطلع لي 10 سم. يبقى المساحة الجانبية للمكعب هتساوي طول الحرف 10 في نفسه في 4، لأن مساحة الجانبية مساحة 4 أو يديني صفرين وهنا 400 سنتيمتر مربع. بعد كده أجيب المساحة الكلية المتوازي المستطيلات. المساحة الكلية الجانبية برضو لمتوازي المستطيلات، يبقى هتساوي واحد القاعدة في الارتفاع. طيب القاعدة هنا قال لي مربع، يقول لي أيهما أكبر في المساحة الجانبية. مكعب مجموع أطوال أحرفه 120 ده حسبناه، ولا متوازي المستطيلات قاعدته مربع طول ضلعها 10، يبقى أنا واحد القاعدة هنا 10 في 4 لأن القاعدة مربع، يبقى استخدم قانون طول الضلع في 4. طيب والارتفاع 15 يبقى كان ده في 15. هحط الصفر و4 في 15 ب60، يبقى الناتج 600 سنتيمتر مربع. هكتب بقى إن المساحة الجانبية لمتوازي المستطيلات أكبر، يبقى المساحة الجانبية لمتوازي المستطيلات هتكون أكبر من المساحة الجانبية للمكعب. هكتب كده. نروح على المسألة اللي بعدها. ودي دائرة طول قطرها 20 سنتيمتر قسمت إلى 4 قطعات متساوية. أوجد مساحة القطاع. رقم 10. طيب يبقى الأول أحسب مساحة الدايرة. يبقى أنا عندي الدايرة دي اتقسمت إلى 4 قطعات. هو عايز مساحة القطاع الواحد. طب أنا أعمل إيه؟ أجيب الأول مساحة الدايرة. مساحة الدايرة عايزة نص القطر وباقي. طيب نق هنا بيساوي 20، القطر 20، القطر بتاع 20 يبقى 20 على 2 يساوي 10 سنتيمتر. بعد كده أجيب مساحة الدائرة. طيب مساحة الدائرة هتساوي باي نق تربيع. أحفظ القانون ده. باي عندي هنا 3.14 هضربها في 10 في 10 يطلع لي 314 سنتيمتر مربع. طيب مساحة القطاع هتساوي، هو القطاع عبارة عن ربع الدايرة، يبقى ناخد مساحة الدايرة اللي هي 314 أقسمها على 4. 3 على 4 مش هينفع، 31 على 4 فيها 7، 28 يديني 3، 34 على 4 فيها 8، واتبقى 2 على 4 يديني نص سنتيمتر مربع. يبقى مساحة القطاع الواحد. مسألة رقم 11 بيقول لي دائرة طول قطرها 14 سنتيمتر باي ب 22 على 7. أوجد مساحتها. دي برضو سهلة خالص. هجيب برضو نق هيدينا 14 على 2 لأن ال 14 هنا القطر يديني 7 سنتيمتر. القانون برضو بتاعي مساحة الدائرة تساوي باي نق تربيع، يبقى تساوي 22 على 7 في 7 في 7. 7 تروح مع 7 يطلع لي 154 سنتيمتر مربع. المسألة بعدها مديني دائرة محيطها 44. أوجد مساحتها. طيب أنا عشان أحل المسألة دي يبقى أنا الأول لازم أجيب برضو، عشان أجيب المساحة عايز باي وعايز نص القطر. هو هنا اداني المحيط ما ادانيش نص القطر، يبقى أنا هنا هستخدم عكس القانون، فأقول كده طول القطر يساوي
عكس قانون المحيط على باي. كلنا عارفين ان محيط الدايرة بيساوي باي في طول القطر، يبقى طول القطر يساوي المحيط على باي. المحيط 44 على 22 على 7. 44 دي هقلب العلى اللي فيه و7 على 22. 44 على 22 فيها الاتنين، 2 في 7 14 سنتيمتر. ده القطر، يبقى نق هيساوي 14 على 2 يديني 7 سنتيمتر. المساحة باي نق تربيع، يبقى 22 على 7 في 7 في 7 7 تروح مع 7 يطلع لي 154 سنتيمتر.